السلام عليكم. تخيل نفسك ماشي في شوارع لندن سنة 1888. ضباب مغطي كل حاجة، أصوات العربيات اللي بتجرها الخيول بيرن، والناس مقفلة أبوابها من كتر الخوف وخايفة تطلع. وفجأة تسمع صوت صرخة بتشق الليل، قلبك يدق بسرعة، تجري ناحية الصوت وتلاقي جثة مرمية على الأرض. جريمة بشعة، جروح عميقة، وتشويه يخليك هتقع مغمى عليك من الرعب. لكن دي ما كانتش جريمة عادية، وده ما كانش قاتل عادي. ده كان شخص مجهول بيتنقل في الضلمة كأنه شبح، بيختار ضحاياه من أضعف ستات الحي، وبيسيب وراه جثث مشوهة، وبعدين يختفي من غير أي أثر. الشرطة والصحافة كانوا تايهين، والرعب مسيطر على لندن كلها. الصحافة وقتها سمته جاك السفاح، ودي واحدة من أكتر القضايا اللي حيرت العالم وخوفت لندن، لدرجة إن الناس كانوا بيقفلوا على نفسهم بالليل والشرطة ما قدرتش تمسكه. النهاردة هنفتح ملفه المرعب، وهنمشي مع بعض خطوة خطوة في شوارع لندن القديمة علشان نحاول نفهم ايه اللي حصل بالظبط، ونشوف التطورات الحديثة ازاي قدروا من خلالها يعرفوا مين هو جاك السفاح، وهل فعلا كده اتعرف ولا لسه حكايته مليانة غموض وأسرار. تابعوا معايا للنهاية علشان نعرف قصة جاك السفاح ومين هو، وازاي قدروا يحددوا هويته بعد 130 سنة من جرايمه. أنا رانيا ماضي، ودي حكايتنا الجديدة على قناة حكايات براند. لو بتحب الغموض ركز معايا، ويلا نغوص جوه أحداث جاك السفاح. وقبل ما أبدأ ما تنساش تعمل لايك وتشترك في القناة وتفعل الجرس عشان يوصلك كل جديد. لندن سنة 1888، مدينة نصها راقية وناس فيها عايشين في رفاهية، ونصها التاني غرقان في الفقر والجحيم. في الغرب قصور كبيرة، حفلات فخمة، الستات بفساتين حرير والرجالة ببدل شيك، والعربيات ماشية في الشوارع، كل حاجة منظمة ومرتبة. لكن في الشرق، في حي اسمه وايت شابل، الوضع فيه كان مختلف خالص. حي فقير جدا، زحمة شديدة، مليان بيوت قايلة للسقوط، وشوارعه ضيقة وضلمة، وريحة العفن مالية الجو، والناس فيه عايشين في ظروف صعبة جدا. فقر، بطالة، مخدرات، وخمرة رخيصة بتتباع في كل مكان. والستات بيشتغلوا في الدعارة علشان يعيشوا، والرجالة بيقضوا الليل في الشرب والخناقات. وايت شابل كان المكان المثالي لأي مجرم يستخبى فيه، والشرطة نفسها ما كانتش عارفة تسيطر على الفوضى. وفي وسط كل ده ظهر شخص غامض، محدش يعرف اسمه ولا شاف وشه ولا حتى سمع صوته. كل اللي معروف عنه إنه سفاح بيقتل بطريقة بشعة، وبعدها بيختفي كأنه دخان. ليلة 31 أغسطس 1888، الساعة كانت قربت على 4 الفجر. عامل بسيط ماشي في شارع ضلمة فجأة شاف ست مرمية على الأرض. في البداية فكر إنها ممكن تكون نايمة من كتر الشرب، لكن أول ما قرب قلبه وقع من الرعب، فهو لقى قدامه جثة ماري آن نيكولاز أو بولي زي ما كانوا بينادوها. رقبتها متقطعة بوحشية، وبطنها مشوهة بطريقة مرعبة. منظر ما ينفعش حد يبص عليه أكتر من كده. والواضح إنه مش سرقة ولا جريمة عادية، ده كان قتل متعمد في غل غريب. بعدها بأيام قليلة الكابوس اتكرر. ضحية تانية، آني تشابمان، نفس الأسلوب بس أبشع. المرة دي القاتل اتجرأ أكتر، وكل جريمة كانت بتبقى أبشع من اللي قبلها. وطبعا الجرايد ولعت الدنيا، العناوين كلها عن وحش وايت شابل، والناس في المنطقة بقت عايشة في رعب، أي ست ممكن تكون الضحية اللي جاية. والبوليس تايه، مش لاقي أي خيط يمسكه، وقدامهم قاتل مش بس ذكي، لأ ده كمان بيلعب بيهم لعبة الموت. ومع أول جرايم ظهر بيها السفاح، هل كانت بداية جرايم جاك مجرد إنذار، ولا كانت خطوة أولى في سلسلة رعب أكبر لسه جاية؟ بعد جريمة آني تشابمان لندن كلها كانت على أعصابها. الجرايد كل يوم مانشيتات نارية، وحش الضباب، سفاح وايت شابل، القاتل اللي بيضحك على الشرطة. الناس بقوا مش قادرين يناموا، والستات بقى خوفهم يمنعهم يطلعوا بالليل، والرجالة كانوا ماشيين في الشوارع كأنهم في مسرحية رعب حقيقية. لكن السفاح لا همه ولا فارق معاه، بالعكس كأنه بيستقوى أكتر، وكل ما لندن تزعل وتخاف أكتر هو بيستمتع أكتر. ليلة 30 سبتمبر 1888 وايت شابل دخلت في كابوس ما يتنسيش. الليلة دي اتسمت بعد كده بالليلة المزدوجة. الساعة 1 بعد نص الليل في شارع ضلمة لقوا جثة إليزابيث سترايد، رقبتها متقطعة بس جسمها ما كانش متشوه زي باقي الضحايا اللي قبلها. الشرطة قالت يمكن القاتل اتفاجئ أو اتشغل بحاجة فهرب قبل ما يكمل طقوسه، بس الليلة دي ما خلصتش هنا.
بعد أقل من ساعة وعلى بعد شوارع قليلة لقوا مشهد أبشع. الجثة المرة دي كانت كاترين إدويز، رقبتها متقطعة بطريقة بشعة ووشها متشوه بخطوط سكين وبطنها مفتوحة. الجريمة دي رجعت الرعب لأقصى درجة. دي مش صدفة، ده قاتل بيعرف بالظبط هو بيعمل ايه. والغريب انهم لقوا جنب الجريمة حاجة غامضة، حتة قماشة متلطخة بدم الضحية مكتوب جنبها جملة بالطباشير على الحيطة: اليهود مش هم اللي هيتلاموا على لا شيء. الجملة دي فتحت أبواب جحيم جديدة. هل القاتل بيحاول يزرع فتنة دينية، ولا دي مجرد تمويه علشان الشرطة تضيع وقتها في اتجاه تاني؟ الشرطة وقفت محتارة، 4 ضحايا في أقل من شهرين، وكل مرة السفاح بيختفي من غير أثر. مفيش شاهد واحد شاف حاجة غير لمحة سريعة عن راجل لابس بلطو غامق وطاقية. الناس بدأت تسأل هل هو دكتور ولا جزار ولا مجرد مجنون بيستمتع بالقتل. لكن المؤكد إن جاك السفاح كان بيلعب بمزاج، وكان عنده سيطرة كاملة على الرعب اللي عايز يزرعه في لندن. لكن الليلة دي قلبت الموازين كلها. إزاي قدر السفاح يتحرك بالجرأة دي ويضرب مرتين في نفس الليلة من غير ما حد يوقفه؟ بعد الليلة المزدوجة لندن كلها كانت عايشة في رعب مش طبيعي. الشارع الضيق في وايت شابل كان ساكت، وكل زاوية فيه كأنها بتراقبك في الضلمة. الناس ما كانوش قادرين يخرجوا بالليل، وكل صوت خفيف كان بيخليهم يتلفتوا حواليهم، والشرطة بتدور على أي خيط يوصلهم للقاتل. وكل ثانية بتعدي كانت بتكبر الرعب أكتر وأكتر. ليلة 9 نوفمبر 1888 الساعة حوالي 2 إلا ربع بعد منتصف الليل، في بيت صغير في شارع ضيق لقت الشرطة جثة ماري كيلي، الضحية الأخيرة والأبشع في سلسلة جرائم جاك السفاح. ماري كانت لابسة هدوم النوم، واللي حصل كان مرعب فوق الوصف. رقبتها متقطعة بوحشية، بطنها مفتوحة بالكامل، وأعضائها الداخلية مش موجودة في مكانها الطبيعي، وكأن القاتل خرج بعضها بطريقة متعمدة. والراس متشوه والدم منتشر في كل مكان. اللي عمل الجريمة دي كان أكتر من قاتل، كأنه جراح شيطاني. المشهد كله كان كأنه كابوس. وماري كانت لوحدها، والجريمة حصلت بسرعة وفي صمت رهيب، والبيت الصغير بعيد عن الشارع الرئيسي، فخلى أي حد يشوف أي دليل صعب جدا. الشرطة أول ما وصلت المكان اتصدمت من الوحشية، واللي عمل الجريمة دي كان عارف كل التفاصيل: يمشي فين، يضرب امتى، ويختفي ازاي من غير ما حد يشوفه. كل ده خلى البوليس يحسوا انهم اتلعب بيهم، وكأن جاك السفاح بيقول لهم مش هتلحقوني ابدا. بعدها نمط القتل اتأكد: رقبة مقطوعة، بطن مفتوحة بطريقة متعمدة، الدم منتشر، رسالة أو علامة غامضة في بعض الحالات. والشارع كله بقى خايف. أي حركة، أي دل، أي صوت كانوا بيحسوا إنه ممكن يكون جاك السفاح نفسه. ومع أبشع جريمة ارتكبها السفاح، هل كانت ماري كيلي فعلا آخر ضحية، ولا القاتل كان لسه بيخبي خطط أبشع؟ بعد الجرائم الرهيبة دي لندن كلها اتقلبت. الجرايد ما كانتش ساكتة، كل يوم منشطات نارية عن السفاح الغامض. وناس كتير ما كانوش قادرين يخرجوا بالليل. الستات كانوا بيخرجوا بالنهار بس، والرجالة كانوا بيمشوا بسرعة في الشوارع، دايما حاسين إن في حد بيراقبهم. الشرطة حاولت بكل الطرق تسيطر على الرعب. عملوا تحقيق شامل، راحوا لكل مكان حصلت فيه جريمة، سمعوا الشهود وفحصوا الأدلة بدقة، ورسموا خرائط للحي ومواقع الجرائم. كبار المحققين اتدخلوا، وكل جثة اتسجلت بعناية. لكن رغم كل ده ما كانش فيه أي شاهد حقيقي شاف القاتل. كل اللي اتقال: راجل لابس بلطو غامق وطاقية، لمحة سريعة، ومفيش تفاصيل أكتر. وكل محاولة توصل لخيط كانت بتضيع قبل حتى ما يتحققوا منه. وكل مرة يوصلوا لحاجة يلاقوا الطريق مسدود، وفي الآخر النتيجة كانت دايما واحدة: مجهول. وطبعا الجرايد سخنت الموضوع أكتر، مقالات عن لعنة غامضة، عن شبح بيمشي في الضباب، عن مخلوقات غريبة. والكل بدأ يشك إن السفاح مش مجرد قاتل، فهو قادر يزرع الرعب في المدينة كلها. والمحققين حاولوا يربطوا بين أسلوب القتل والرسائل اللي كان بيسيبها جاك السفاح، لكن مفيش حاجة واضحة. والسؤال الكبير اللي فضل يطاردهم: هل جاك بيختار ضحاياه بعناية؟ هل في نمط معين ورا كل الجروح والرسائل؟ ولا ده مجرد مجنون بيستمتع بالدم والرعب؟ ومع كل ده جاك السفاح كان دايما سابقهم بخطوة، كل مرة يسيب وراه جريمة أبشع من اللي قبلها، ويختفي في الضباب كأنه شبح. وبعد كل محاولات الشرطة اللي راحت على الفاضي، هل ممكن الشرطة تلاقي أي خيط حقيقي يوصلها للسفاح، ولا اللغز هيفضل غامض للأبد؟ بعد ما التحقيق وصل لطريق مسدود، كل اللي كان شاغل بال الشرطة والجمهور سؤال واحد: ليه جاك السفاح عمل كل الوحشية دي؟ الدافع اللي ممكن يخلي إنسان يرتكب جرائم بشكل متعمد ومنظم بالشكل ده؟ الخبراء والصحفيين كان عندهم فرضيات كتير. أول حاجة دافع شخصي أو انتقام،
بعضهم قال إن الضحايا ممكن يكون لهم صلة بالقاتل، أو يمكن جاك نفسه كان عايز ينتقم من فئة معينة، لكن التحقيق موصلش لأي دليل يربط الضحايا بيه. تاني حاجة، جزار محترف. الطريقة اللي استخدمها القاتل في تقطيع الضحايا خلت الشرطة تشك إنه ممكن يكون جزار فاهم طريقة استخدام السكاكين كويس، وبيقدر يشتغل بسرعة ومن غير ما يسيب أثر. تالت حاجة، دكتور أو طالب طب. بعض المحققين لاحظوا إن فتح البطن وتغيير مكان الأعضاء كان بطريقة دقيقة مش مجرد همجية، ده بيبين معرفة بالتشريح، يعني ممكن السفاح يكون دكتور أو طالب طب متعمق في المجال. رابع حاجة، الرسائل وتحريك الرعب. الرسائل اللي كان جاك بيبعتها للجرايد والشرطة وكمان الكتابة على الحيطان خلت الناس تسأل، هل الهدف الرعب بس؟ ولا في رسالة سياسية أو فتنة دينية ورا كل ده؟ خامس حاجة، الشبح المجهول. في كتير وصفوه بأنه مش إنسان ولكنه شبح في الضباب، بيظهر فجأة يضرب ويختفي من غير أي دليل كأنه مش من العالم بتاعنا. سادس حاجة، الطبقة العليا. الناس قالت يمكن راجل غني أو صاحب سلطة، واحد يقدر يتحرك في لندن من غير ما حد يشك فيه ويقدر ينجو من أي اتهام بسهولة، وده يفسر ليه الشرطة ما قدرتش تمسكه، لأنه كان ممكن يتحرك بحرية وسط لندن من غير ما حد يشك فيه. ومع تضارب كل النظريات، هل دوافع جاك كانت انتقام شخصي ولا لعبة مرضية ولا مجرد شهوة دم مستحيل نفهمها؟ ولكن مع كل جريمة جديدة لندن كانت بتعيش حالة رعب محصلتش قبل كده، والجرايد كانت شغالة نار، لأنهم لقوا وقتها إن جاك السفاح ده منجم دهب ليهم. وكل يوم منشطات ضخمة زي وحش الضباب يضرب من جديد، جاك السفاح يتحدى الشرطة، هل في جريمة الليلة؟ والعناوين دي كانت بتتباع بالآلاف، والناس بقوا يجروا على بياعين الجرايد كل يوم الصبح علشان يعرفوا آخر الأخبار. لكن الصحافة ما اكتفتش بس بنقل الأخبار، لا دي بدأت تبني أسطورة جاك السفاح، رسومات مبالغ فيها، ملامح غامقة، وبيئة الضباب وكأنها جزء من شخصيته. اللي حصل إن الخوف تضاعف مش بس من القاتل نفسه، لكن من الصورة اللي الأعلام رسمها له. الضغط على الشرطة زاد بشكل مش طبيعي، الناس بقت تسأل يوميا ازاي القاتل بيقتل كذا مرة واستحي مليان ناس والشرطة مش قادرة تمسكه. البعض اتهم الشرطة بالتقصير، والبعض التاني قال إن في مؤامرة أو تستر، وكل يوم الشرطة كانت بتستقبل مئات البلاغات الكاذبة أو المبالغ فيها. ناس بتقول شفناه أو عندي دليل، ولما يتحققوا يطلع كلام فاضي. وفي وسط ده كله رسائل جاك كانت بتزود الرعب. بعض الرسائل كانت بتوصف الجرائم بتفاصيل دقيقة لسه ما اتنشرتش في الجرايد، والبعض التاني كان فيه تهديد مباشر للشرطة. والنتيجة، الرعب انتشر أسرع من أي تحقيق فعلي، والضغط على الشرطة اتضاعف، والناس بدأت تحس إن جاك أقوى من القانون نفسه. وفي وسط كل العناوين الضخمة اللي بتزود الرعب، هل الصحافة كانت بتنقل الحقيقة بس، ولا هي اللي صنعت أسطورة جاك وخلته أكبر من مجرد قاتل؟ وبعد كل جريمة جديدة، مكاتب الشرطة كانت بتتحول لساحة جدال وصوت عالي، والدوريات الليلية زادت، والمخبرين اتوزعوا في كل زاوية، والكمان في كل شارع ضيق من شوارع وايت شابل. لكن بعد كل التجهيزات دي، جاك السفاح كان دايما سابقهم بخطوة، يظهر فجأة، يضرب، ويختفي قبل ما حد يلحق يشوفه كأنه دخان. لندن كلها كانت نار، والشرطة لقت نفسها قدام كابوس حقيقي، مفيش أدلة واضحة ومفيش شهود جداد، وكل جريمة بتحصل بتخلي التحقيق أعقد من قبلها. والمحققين جربوا كل حاجة ممكنة، في منهم ركزوا على سكان الحي واستجوبوا أي حد مشبوه أو معروف عنه إنه بتاع مشاكل، وفي فريق تاني قال لأ، لازم ندور في المستشفيات والمدارس الطبية، يمكن نلاقي دكتور أو طالب تشريح ورا الموضوع. وفريق تالت ركزوا على الجزارين اللي خبرتهم في تقطيع اللحم ممكن تكون سبب في إتقان الجرائم. لكن الكارثة إن كل الاتجاهات دي وصلت لطريق مسدود، كل ما يلاقوا مشتبه فيه ويجوا يقبضوا عليه يطلع بريء أو مفيش دليل ضده. ومن جوه ملفات الشرطة الرسمية ظهرت فرضيات متناقضة. فريق كان مقتنع إن القاتل واحد من أهل الحي نفسه، فهم قالوا مستحيل يقدر يدخل ويخرج من هناك بالليل من غير ما حد ياخد باله إلا لو كان واحد من أهل المنطقة وعارف كل شارع ضلمة وكل مخرج. فريق تاني شاف العكس، قال مش شرط يكون ابن الحي، ممكن يكون واحد غريب بس محترف بيعرف يندمج وسط الناس، يعني ممكن يكون راجل بيجي الحي بانتظام، عنده شغل أو سبب يخليه يتردد هناك، وبيعرف يختفي وسط الزحمة كأنه واحد من السكان. والاختلاف ده ما كانش بسيط، بالعكس ده كان سبب خناقات كبيرة جوه التحقيق نفسه. كل فريق شايف إن التاني ماشي في اتجاه غلط وبيضيع وقت الشرطة وبيضيع فرص القبض على القاتل.
واللي بيعتبروا فريق دليل الفريق التاني شايفه تمويه. والنتيجة بدل ما يوصلوا أسرع ضاع وقت أكتر، والاختلافات زودت الغموض بدل ما تحله. وفي الآخر الاتنين اتفقوا على حاجة واحدة: جاك السفاح ما كانش شخص عادي، كان أذكى من أي محاولة تقليدية علشان يتمسك، سواء كان ابن الحتة أو غريب متخفي. ومع كل الجهود دي المحققين كانوا تحت ضغط يومي رهيب من الصحافة، وكل يوم في الجرايد مانشيتات: الشرطة فشلت، السفاح بيتحدى العدالة. ومع كل خلاف بين فرق التحقيق وصلنا لسؤال مهم: هل الخلافات بين المحققين كانت سبب في ضياع الفرصة للقبض على جاك، ولا السفاح كان أذكى من أي خطة ممكنة؟ وبعد ما فشلت الفرضيات جوه المكاتب، الشرطة قررت تتحرك بخطة عملية أكتر. اتعملت كمان في الشوارع الضلمة، والدوريات الليلية زادت بشكل كبير. العربيات اللي بتجرها الخيول كانت ماشية طول الليل، والمخبرين اتزرعوا وسط الأهالي لابسين لبس عادي كأنهم ناس من الحي. لكن كل الجهود دي كانت دايما بتوصل لطريق مسدود. جاك كان بيضرب ويختفي قبل ما حد يلحق يشوفه، كأنه دخان بيضيع في الهواء. في ليلة من الليالي واحدة من الدوريات سمعت صرخة قريبة جدا، جريوا ناحية الصوت، وللأسف لقوا الضحية خلاص وقعت على الأرض، وجاك اختفى في الضلمة. حتى الدم كان لسه سايح ودافي، يعني هو كان هنا من ثواني قليلة، لكن مفيش أي أثر، كأنه تحول لشبح. وبعد شهور من الرعب، الشرطة قررت تكثف جهودها بشكل ما حصلش قبل كده. قوات إضافية نزلت شوارع الحي، دوريات ماشية طول الليل، ومخبرين في كل زاوية. ده غير إنهم حاولوا يستخدموا الأهالي نفسهم علشان يبلغوا عن أي شخص غريب أو مشبوه في المنطقة. وفعلا البلاغات انهالت عليهم. واحدة قالت إنها شافت راجل بيمسح سكينة في هدومه، واحد تاني قال إنه شاف شخص لابس بالطو طويل بيجري فجأة. لكن لما الشرطة تتحقق من أي بلاغ يطلع فاضي، يا إما الشخص مش موجود، يا إما القصة ملهاش أساس. ده غير إنه في المحاضر الرسمية اتسجل إن الشرطة قبضت على عشرات الأشخاص: جزارين، بحارة، عمال، وحتى رجال من الطبقة العليا. لكن بعد التحقيق كله كان بيخرج بريء. في مرة قبضوا على بحار كانوا شايفينه ماشي ومعاه شنطة غريبة، فتحوها لقوه شايل أدوات شغل عادية. ومرة تانية جابوا جزار معروف عنه إنه عنيف، وفضلوا يحققوا معاه بالساعات لكنه برضه طلع بريء. وفي مرة قبضوا على واحد من الطبقة العليا، فحتى دول ما كانوش استثناء، مجرد شبهة بسيطة، لكن الضغط الإعلامي خلاهم يتصرفوا بسرعة، وفي الآخر اضطروا يسيبوه من غير توجيه أي تهمة. المشكلة إن كل محاولة كانت بتفشل، وكل فشل بيضعف موقف الشرطة أكتر. والجرايد ما بتبطلش تكتب عناوين نارية زي السفاح أذكى من الشرطة، لندن مش أمان، مين الضحية الجاية. ومع كل فشل الناس بدأت تفقد ثقتها في العدالة. جاك كان بيختفي أسابيع وفجأة يظهر بجريمة جديدة أبشع، كأنه بيتسلى بإحراج الشرطة قدام الناس. حتى جوه وزارة الداخلية نفسها اتقال إن كان في مكافأة ضخمة اتعرضت لأي حد يجيب معلومة توصل للقبض على السفاح. آلاف الناس بلغوا، لكن معظم البلاغات كانت إشاعات أو بلاغات كاذبة. ومع الضغوط دي الشرطة حاولت تجرب حاجة تانية، جابت كلاب بوليسية علشان تتتبع ريحة الدم. لكن شوارع وايت شابل الضيقة والزحمة والريحة الكاتمة اللي مالية المكان ضيعت كل المحاولات. وبالرغم من الكم الكبير من التحقيقات النتيجة كانت صدمة. ولا مرة الشرطة قدرت تقبض على جاك السفاح متلبس، ولا حتى مرة قدرت تلاقي دليل حاسم يثبت هويته. وفي مشهد بيوصل حجم الإحباط، واحد من المحققين الكبار خرج من مكتب التحقيق بعد جريمة جديدة وقدامه عشرات الصحفيين. الأسئلة اللي انهالت عليه: امتى هتمسكوا السفاح؟ محتاجين كمان كام ضحية؟ الراجل معرفش يرد، ووشه كان باين عليه الانكسار. والصور دي اتنشرت في الجرايد وبقت رمز لعجز الشرطة قدام جاك السفاح. والنتيجة في الآخر كل محاولات القبض على جاك انتهت بالفشل، والجرايم مستمرة وأحيانا بتحصل والكماين ماشية جنب مكان الجريمة نفسه. وبعد ما جربوا كل الطرق ومفيش نتيجة، هل الشرطة كانت قدام شبح فعلا مش ممكن يتقبض عليه، ولا فشلهم كان بسبب ضعف الإمكانيات أكتر من ذكاء القاتل؟ لكن اللي محدش كان متوقعه إن القضية دي مش هتفضل مجرد كوابيس في مكاتب الشرطة، لأن اللي جاي كان أوحش. جاك نفسه هيبتدي يبعت رسائل للشرطة والصحافة، ويبتدي يلعب معاهم لعبة تحدي علني. وفي وسط حالة الرعب اللي كانت مالية لندن ظهر حاجة جديدة زودت الغموض: رسائل منسوبة لجاك السفاح. الجرايد بدأت توصلها رسائل مكتوبة بخط غريب مليانة سخرية وتحدي للشرطة، وأشهر رسالة فيهم كانت اللي اتعرفت بعد كده باسم دير بوس أو عزيزي رئيس التحرير، واللي جاك فيها بيتريق على محاولات الشرطة وكأنه بيتسلى بيهم. لكن اللي زود جنون القصة أكتر وصول رسالة تانية باسم فروم هيل، من الجحيم،
الرسالة دي ما كانتش مجرد ورق وحبر، دي وصلت مع طرد صغير جواه نص كلية بشرية محفوظة في كحول. المرعب إن الكلية دي كان فيه تشابه كبير بينها وبين حالة الضحية كاترين إدويز اللي اتقتلت في الليلة المزدوجة وتم استئصال كليتها. هل ده دليل حقيقي إن السفاح هو اللي بعت الرسالة ولا مجرد واحد بيستغل أجواء الرعب؟ الشرطة نفسها ما كانتش قادرة تتأكد. بعض المحققين قال الرسائل دي مجرد خدعة من الصحافة علشان تبيع أعداد أكتر، لكن في محققين تانيين كانوا شايفين إن الأسلوب الدموي في رسالة من الجحيم ممكن يكون فعلا توقيع السفاح الحقيقي. الليلة اللي اتنشرت فيها الرسائل لندن كلها اتقلبت. الناس بقوا يشوفوا أي ورقة متكرمشة أو ظرف مرمي في الشارع على إنه رسالة جاية من السفاح. الرعب انتشر أكتر والضغط على الشرطة بقى جحيم، خصوصا إن كل يوم الرأي العام كان بيسأل هو السفاح فعلا بيهزر معاهم ومش قادرين يقربوله؟ وهنا يجي السؤال اللي خلى القضية تزداد غموض. هل الرسائل دي كانت صوت السفاح الحقيقي وهو بيتحدى العالم كله، ولا مجرد لعبة قذرة من الصحافة أو شخص تاني عايز يعيش دور جاك السفاح علشان يتشهر؟ مع وصول كل رسالة جديدة من جاك لندن كانت بتغلي أكتر. الرسائل ما كانتش مجرد ورق مكتوب ولا حتى تهديدات، دي كانت قنابل نفسية بتنفجر في وش الشرطة والناس. بالنسبة للشرطة التحقيقات اتضاعفت والمحققين دخلوا في سباق مع الزمن. كل رسالة كانوا بيقعدوا يقلبوا فيها كلمة كلمة، يدوروا على خط، نقطة حبر، أي تفصيلة ممكن تكشف شخصية السفاح. لكن بدل ما يقربوا كانوا بيغرقوا في أسئلة أكتر. هل اللي بيكتب الرسائل فعلا هو جاك ولا حد بيستهبل وبيزود النار علشان يشوف الشرطة هتتصرف ازاي؟ والمفتشين حاولوا يظهروا بثبات قدام الإعلام، لكن جواهم كانوا تايهين. أي قرار غلط، أي رد فعل متسرع ممكن يخلي جاك يختفي من غير أثر. وبالنسبة للجرايد، الجرايد كانت بتستغل الرسائل بكل قوة والعناوين بقت نارية. جاك يتحدى العدالة، رسالة جديدة من قاتل الليل. كل كلمة جاية من السفاح كانت بتتحول لمادة دسمة للبيع. الصحفيين ما اكتفوش بالنشر، لا دول زودوا بهارات من عندهم، رسومات وأوصاف مبالغ فيها وحكايات تخلي القارئ يحس إنه عايش الجريمة لحظة بلحظة. والنتيجة الرأي العام انفجر. الناس في الشوارع بقت مش مصدقة إن الشرطة عاجزة كده. سكان وايت شابل عاشوا بين خوف وشك، أي حد ماشي وراهم ممكن يكون جاك، أي ظل في الضباب ممكن يخبي القاتل. والضغط على الشرطة زاد، وكل رسالة جديدة مش بس بترعب الناس لكن كمان بتفضح فشل الشرطة قدام بلد كاملة. والسؤال اللي بدأ يطرح نفسه وقتها ولسه بيتسأل لحد دلوقتي، مين اللي صنع أسطورة جاك؟ هو نفسه برسايله المستفزة ولا الإعلام اللي ضخم القصة وخلاها رعب يمشي على رجلين؟ وبعد كل الجثث اللي وقعت وبعد كل الرعب اللي ملا شوارع وايت شابل، الشرطة ما قدرتش تسيب الدنيا كده من غير ما تدور على حد تلبسه التهمة. وظهر قدامهم كذا اسم، كل واحد فيهم شكله ممكن يكون جاك السفاح، لكن ولا واحد اتثبتت عليه فعلا. أول اسم كان أروين كوزمينسكي، راجل بولندي فقير هاجر لندن، معروف عنه إنه مريض نفسي وعنده هلاوس وبيكره الستات كره العمى. في ملفات الشرطة اتقال إنه كان بيهاجم العاهرات، وكمان اتسجن فترة صغيرة بسبب تصرفاته العنيفة. بالنسبة لشغله كان بيشتغل حلاق، وده خلى البعض يشوفه قريب من مكان الجرائم لأن معظم ضحايا جاك كانوا عاهرات، وبعض التفاصيل في الجرائم كانت مرتبطة بأدوات حلاقة. لكن رغم الشبهات دي ما كانش فيه دليل صريح يثبت إنه القاتل. بعد التحقيق قررت الشرطة تحميه من الناس اللي كانوا ممكن يهاجموه ونقلوه للمصحة العقلية كولني هاتش أسايلم، وهناك عاش لحد ما مات سنة 1919 بعيد عن أي تحقيقات تانية. يعني اسمه فضل موجود في التقارير كواحد من أقوى المشتبه فيهم، لكن ما كانش فيه دليل صريح يثبت إنه القاتل. وبعدها جه مونتاجو درويت، محامي ومدرس في نفس الوقت. حياته من بره شكلها مستقرة، لكن فجأة بعد آخر جريمة من جرايم جاك الراجل اختفى، وبعد أيام لقوا جثته طافية في نهر التايمز. الشرطة وقتها كتبت في تقاريرها إنه القاتل الحقيقي غالبا انتحر بعد الجريمة الأخيرة، وده خلى درويت واحد من أبرز الأسامي اللي اتقال إنها ممكن تكون جاك. وفي كمان مايكل أوستروج، مجرم روسي معروف، نصاب وحرامي وملفاته مليانة جرائم في أوروبا كلها. الشرطة ما قدرتش تستبعده، لكن كمان ما قدرتش تربطه بشكل مباشر بالجرائم، يعني اسمه اتكتب لكن فضل بعيد عن دايرة الاتهام الجدية. أما الغريب بجد فكان فرانسيس تامبلسي، دكتور أمريكي عايش في لندن وقت الجرائم. الراجل كان عنده هوس غريب بجمع أعضاء بشرية في برطمانات، وكانت سمعته وحشة جدا لدرجة إن الناس كانوا بيشوفوه واحد شاذ ومثير للريبة. الشرطة مسكته بالفعل
لكن لأسباب تانية ملهاش علاقة بالقتل. بعد كده أطلقوا سراحه وسافر أمريكا واختفى اسمه من القضية. والمثير للجدل إن كل اسم من دول كان ناقصه الدليل القاطع، كلهم أشباح في ملفات التحقيق، وكل واحد ممكن يكون القاتل وممكن يكون مجرد كبش فدا. وعلى فكرة استنوا معايا للآخر، لأن في مفاجأة حديثة جدا هتكشف لنا إزاي العلماء قدروا يوصلوا لهوية جاك السفاح الحقيقي. لكن قبل ما نوصل للحقيقة دي، تعالوا نشوف إزاي غموض جاك خلق أساطير وخرافات لحد النهاردة. ومع كل جريمة جديدة ومع كل رسالة جديدة من جاك، لندن ما كانتش بس عايشة في خوف، الموضوع كبر لدرجة إنه بقى هوس جماعي. الناس مش بس بتسأل مين القاتل، لكن ابتدت تخترع قصص وأساطير حواليه كأنه كائن غريب مش بني آدم. بعض الناس قالوا إنهم شافوه في الضباب بيظهر فجأة ويختفي كأنه شبح ما بيسيبش أثر. ناس تانية قالوا إنهم بيسمعوا أصوات غريبة في نص الليل وضحك هستيري مش مفهوم كأنه بيطارد الناس في الشوارع الفاضية. وفي ست حكت إنها شافت ظل طويل بيجري ورا حد في زقاق ضلمة. وبعدها بيوم الخبر انتشر إن جاك هو اللي كان في المشهد ده، والجرايد طبعا زودت الحكاية، رسومات مبالغ فيها، عناوين ضخمة بتوصف جاك كأنه قوة خارقة أو لعنة نزلت على لندن. ومع الوقت الكلمة نفسها جاك السفاح بقت رمز للرعب. وفي إشاعة كمان طلعت في وايت شابل أي حد يشوفه بالليل عمره ما هينجو. الإشاعة دي خلت الناس ترفض تخرج من بعد المغرب، واللي بيضطر يخرج كان ماشي وهو مرعوب من أي دلة أو حركة. النتيجة أي خطوة في الضلمة بتتحول لكابوس، وأي وش غريب يبقى هو جاك. وبدل ما الناس تستنى خبر جريمة جديدة، بقوا بيعيشوا في أسطورة يومية، أسطورة أكبر من أي واقع. والشرطة الوضع كان أصعب عليهم، كل يوم كانوا بيتعاملوا مع بلاغات وشهادات وهمية، واحدة تقول إنها شافته بيبص من شباك، واحد يحلف إنه اتكلم معاه في بار صغير، لكن في الآخر كله يطلع قصص ملهاش أي أساس. الأساطير والخرافات دي عملت ضغط نفسي رهيب، مش بس على أهالي الحي لكن كمان على المحققين اللي بيدوروا على قاتل من لحم ودم في وسط مدينة بتتعامل معاه كأنه شبح. والسؤال اللي بقى يطارد لندن كلها وقتها، هل جاك السفاح مجرد مجرم ذكي قدر يستغل الرعب لمصلحته، ولا فعلا بقى أسطورة حية أكبر من إن الشرطة أو أي حد يقدر يواجهها؟ بعد كل الدم اللي سال والرعب اللي سكن قلوب سكان لندن والعجز اللي سيطر على الشرطة، فجأة كأن الأرض اتشقت وبلعت جاك. آخر جريمة مؤكدة اتسجلت في أواخر خريف 1888، وبعدها صمت غريب غطى الحي كله، لا صرخات ولا جثث جديدة ولا أخبار عن دم في الحواري الضيقة. سكان وايت شابل مصدقوش في الأول، الستات كانوا بيرجعوا بيوتهم بنفس الرعب، الرجالة لسه واقفين بالسكاكين والعصيان يحرسوا الحواري. لكن الأيام عدت أسبوع ورا أسبوع لحد ما الناس بدأت تسأل، هل الكابوس خلص ولا جاك مستني وقت مناسب يضرب تاني؟ الشرطة نفسها كانت في حيرة أكبر من أي حد، ملفات الجرائم اتقفلت من غير إجابة، المحققين اللي كانوا شغالين ليل ونهار لقوا نفسهم في طريق مسدود، هل يوقفوا التحقيق ولا يستنوا ظهور جديد؟ الضغط السياسي والإعلامي موقفش، بالعكس زاد. إزاي سفاح واحد لعب بالشرطة كلها واختفى؟ هل في مؤامرة تخلي الحكومة تسكت؟ بعض المحققين كتبوا في تقاريرهم إنهم مقتنعين إن جاك مات فجأة أو اتسجن في جريمة تانية ملهاش علاقة، وغيرهم قالوا يمكن سافر برا لندن أو حتى برا إنجلترا كلها. لكن الحقيقة إن مفيش دليل واحد قاطع يفسر اختفائه. المدهش إن بعد توقف الجرائم الأساطير ما وقفتش، بالعكس دي كبرت أكتر. أي جريمة قتل غامضة بعد كده في لندن الصحافة كانت بتسأل هل رجع جاك السفاح؟ وبقت الكلمة نفسها أسطورة تخوف الناس حتى من غير جريمة حقيقية. والناس اللي كانوا بيترجوا الشرطة توقف الكابوس لقوا نفسهم في كابوس تاني، الخوف من المجهول، لأن القاتل المعروف حتى لو مجنون على الأقل ممكن يتقبض عليه، لكن شبح جاك ده هيفضل يطارد خيالهم كل ليلة. المشهد الأخير اللي فضل محفور في ذاكرة لندن، مكاتب التحقيق مقفولة، الصحفيين زهقوا من السؤال والناس بدأت تعيش حياتها تاني لكن بنظرة قلق في كل شارع ضلمة. جاك اختفى لكن أثره عمره ما اختفى، والسؤال اللي لحد النهاردة ملهوش إجابة، هل جاك فعلا قرر يوقف بإرادته ولا الظروف هي اللي خلته يختفي فجأة من غير ما يسيب وراه غير شبح؟ لكن المدهش إن بعد مرور أكتر من 130 سنة على جرائم جاك السفاح العلم قال كلمته. في سنة 2019 فريق من العلماء عمل تحليل DNA على شال قديم من مسرح جريمة كاترين إدويز رابع ضحايا جاك. الشال كان محتفظ ببقع دم وآثار شعيرات. بعد فحصه النتيجة كانت صادمة، كل الأدلة الجينية أثبتت إن القاتل هو أروين كوزمينسكي، واحد من المشتبه فيهم اللي الشرطة زمان فشلت تثبت التهمة عليه. لكن هنا ظهر جدل كبير،
في ناس بتقول إن الأدلة مش كافية لأن الشال اتنقل بين أجيال كتير وكان ممكن يتلوث. في باحثين تانيين اعتبروا النتيجة قوية جدا وقالوا إنها أول مرة يبقى فيه دليل علمي مباشر يربط القاتل بالجرائم بتاعته. وهنا السؤال الكبير، هل كده نقدر نقول إن اللغز خلاص اتحل وإن كوزمينسكي هو جاك السفاح الحقيقي، ولا رغم النتيجة دي الجدل هيفضل شغال؟ لأن في ناس بتشكك في مصداقية الشال نفسه وهل فعلا كان من مسرح الجريمة ولا لأ. يعني حتى مع العلم والتكنولوجيا الأسطورة فضلت أكبر من أي إجابة قاطعة. وهنا نوصل لآخر الحكاية، أكتر من 130 سنة عدوا ولسه اسم جاك السفاح بيطارد الخيال. إرهاب لندن في القرن ال19 لسه بيرن في ودان العالم كله، واللغز بتاعه لسه بيشعل الغموض لحد النهاردة. العلم ممكن يكون قدم لنا إجابة حديثة، كوزمينسكي، بس هل فعلا ده كفاية نقفل بيه واحد من أضخم الألغاز الإجرامية في التاريخ؟ ولا هيفضل جاك السفاح رمز للغموض، أسطورة من لحم ودم، أكبر من أي تحليل أو نتيجة معملية؟ يمكن الحقيقة عمرها ما هتتعرف بشكل قاطع، لكن المؤكد إن القصة دي هتفضل تتحكي وتفضل مصدر رعب وفضول للأجيال الجاية. والسؤال لكم النهاردة، في رأيكم هل كوزمينسكي فعلا هو جاك السفاح، ولا الغموض ده هيفضل من غير حل نهائي مهما حاولنا نكشفه؟ أنا رانيا ماضي، ودي كانت حكايتنا النهاردة من قناة حكايات براند. لو عجبتكم القصة ما تنسوش اللايك والشير وتشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد.